الحمد لله رب العالمين، خلق فسوى وقدر فهدى. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله تعالى حق التقوى، فإن تقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا أدرك المنى، فهي وصيته سبحانه وتعالى للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. لقد جاء الإسلام بحقوق مهمة للأبناء على الآباء قد لا يتنبه لها كثير من الناس أو يفرطون فيها، ومن ذلك العدل بين الأولاد في العطاء المنجز حال الحياة، حيث إن تفضيل بعضهم أو تخصيصه بالعطية سبب ظاهر إلى وقوع العداوة والبغضاء بين الأولاد والعقوق للآباء، لما قد يقع في نفس المفضول بالهبة من شيء فيمنعه من حسن الطاعة والبر لوالديه، ولربما كان ذلك سببا لعقوق الوالد وقطيعة الرحم بينه وبين إخوته. جاء في الصحيحين عن النعمان بن بشير أنه قال: أعطاني أبي عطية، فقالت أمي عمرة بنت رواحة: لا أرضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني أعطيت ابني من عمرة بنت رواحة عطية، فأمرتني أن أشهدك يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أعطيت سائر ولدك مثل هذا؟ قال: لا. قال: فاتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. قال: فرجع فرد عطيته. وفي رواية لمسلم: فلا تشهدني إذن فإني لا أشهد على جور. وفي رواية أخرى لمسلم: فأشهد على هذا غيري. ثم قال: أيسرك أن يكونوا لك في البر سواء؟ قال: بلى. قال: فلا إذن. فهذا الحديث دليل على تحريم التفضيل بين الأولاد في الهبة والعطية، لأنه سماه جورا وأمر برده وامتنع من الشهادة عليه، والجور حرام والأمر يقتضي الوجوب، ولأن تفضيل بعضهم على بعض يورث العداوة والبغضاء وقطيعة الرحم، فكان ممنوعا منه. فإذا خص الأب بعض أولاده في الهبة أو فاضل بينهم في ذلك فإنه يأثم، ووجبت عليه التسوية بأحد أمرين: الأول إما رد ما فضل به بعض أولاده، وإما إتمام نصيب الآخر. فالعدل بين الأولاد في الهبة أن يجعل بينهم على قدر ميراثهم، وذلك بإعطاء الذكر مثل حظ الأنثيين، لأن الله تعالى قسم بينهم فجعل للذكر مثل حظ الأنثيين، وأولى ما يقتدى به قسمة الله سبحانه وتعالى. ولأن العطية والهبة في حال الحياة أحد حالي العطية، فيجعل للذكر مثل حظ الأنثيين كحالة الموت، يعني الميراث، قياسا لحال الحياة على حال الموت. المسألة الثانية: لو خص الأب بعض أولاده بهبة أو هدية دون غيره، وذلك لصفة أو معنى وجد في هذا الابن أو هذه البنت دون غيرهما، كأن يكون محتاجا أو لم يجد عملا أو لكثرة عائلته أو كان مشتغلا بالعلم. وأيضا لو منع الهبة عن بعض ولده، كما لو كان فاسقا يفعل المحرمات ولا يبالي، أو يستعين في هذا المال على أمر محرم، فهل له عدم إعطائه من الهبة؟ الجواب أن أهل العلم لهم في ذلك قولان مشهوران: الأول قول بالجواز، وهو الذي اختاره ابن قدامة في المغني وشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله،
وذلك لأن أبا بكر الصديق رضي الله عنه كان قد أعطى عائشة رضي الله عنها 20 وسقا من تمر نخلة من ماله بالغابة، فلما حضرته الوفاة قال: والله يا بني، ما من الناس أحد أحب إلي غني بعدي منك، ولا أعز علي فقرا بعدي منك، وإني كنت نحلتك جاد 20 وسقا، فلو كنت جلدتيه واحترستيه كان لك، وإنما هو اليوم مال الوارث، وإنما هما أخواك وأختاك، فاقتسموه على كتاب الله. والشاهد من ذلك أن هذا الأثر محتمل لكون أبي بكر قد أعطى ابنته عائشة رضي الله عنها لحاجتها وعجزها عن التكسب والتسبب فيه، مع اختصاصها بفضلها وكونها أم المؤمنين زوج النبي صلى الله عليه وسلم. والقول الثاني في المسألة هو المنع من ذلك وعدم الجواز، فلا يجوز تفضيل أحد الأولاد على بعض بمعنى يختص به، وذلك لعموم قول النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم، فالحديث عام في النهي عن التفضيل، ولأنهم سواء في الإرث فكذلك في العطية حال الحياة. المسألة الثالثة: هل الزواج من باب النفقة أم من باب الهبة؟ الزواج من باب النفقة الواجبة، ويترتب على ذلك أمور. الأول أن للولد أن يطلب من والده نفقة الزواج، وللأب وله أن يطالبه عند الحاكم بذلك إذا رفض. ثانيا أن بعض الآباء يمتنع من تزويج ابنه بالكلية، أو لا يدفع له جميع تكاليف الزواج، أو يماطله في ذلك مع قدرته وحاجة الابن إلى الزواج وعدم قدرته على تكاليفه، وهذا أمر محرم ولا يجوز، لأن نفقة الزواج كنفقة الطعام والشراب والكساء والمسكن، ولأن هذا مماطلة في أمر واجب. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: مطل الغني ظلم. ثالثا، وهي مسألة مهمة، أن بعض الآباء إذا زوج ابنه الأكبر مثلا فإنه يوصي أن يزوج الصغير من التركة، وهذا أمر محرم لقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه، فلا وصية لوارث، فالوارث لا وصية له، فإذا احتاج إلى الزواج فله أن يزوجه، وإذا لم يحتج فلا يجوز للأب أن يوصي له. وأما شراء سيارة مثلا فهو من باب الهبة وليس من النفقة، وعلى هذا فلو اشترى لأحد أولاده سيارة وجب عليه أن يشتري البقية ممن يصلح للقيادة، أو يعطي ثمن السيارة إن كان ذكرا إذا كان لا يصلح للقيادة، أو نصف ثمنها إذا كانت أنثى، وذلك حتى يحصل التعديل الواجب. وإذا كان الأب لا يستطيع هبة الجميع أو لا يريد ذلك فإنه يشتري سيارة أو سيارات وتكون ملكا له، ويعيرها من يحتاج إلى ركوبها من أولاده حتى يغتني. المسألة الرابعة: لو فضل الأب أحد أولاده بهبة ثم مات قبل التسوية فما الحكم؟ فمثلا لو أعطى لأحدهم بيتا أو سيارة ثم مات قبل أن يعطي بقية الأولاد، فالهبة هنا لا تثبت لأنها على جور. وكيف نقضي شيئا قال فيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تشهدني على جور، فهنا يرد هذا البيت أو السيارة في التركة، أو يأخذ الأولاد مثل ما أخذ هذا الولد قبل قسمة التركة. المسألة الخامسة وهي مسألة مهمة، وهي الرجوع في الهبة قبل قبضها. نقول الهبة لا تخلو من أمرين: الأول أن يكون الموهوب له قد قبضها بإذن الواهب، فحينئذ
يحرم على الواهب أن يرجع في هبته، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: العائد في هبته كالكلب يقيم ثم يعود في قيئه. قال أهل العلم: فالقيء بمنزلة الإقباض لأنه يخرجه من بطنه، وكذلك المهدي يخرج الهدية من يده، فإذا عاد الواهب في هبته بعد إقباضها كان بمنزلة الكلب الذي يعود في قيئه. الحالة الثانية: ألا يكون الموهوب له قد قبض الهبة، فهنا الهبة غير لازمة لأنها لا تلزم إلا بالقبض، ومع ذلك فإذا رجع في هبته فرجوعه مكروه. وعند شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يحرم الرجوع في الهبة حتى وإن لم تكن لازمة لما في ذلك من إخلاف الوعد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. المسألة السادسة: رجوع الوالد في هبة ولده. فيرى أكثر الفقهاء على أن للأب أن يرجع فيما وهبه لابنه حتى بعد القبض، وذلك لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل للرجل أن يعطي العطية فيرجع فيها إلا الوالد فيما يعطي ولده، ولكن رجوعه بشروط، هي: أولا ألا يسقط حقه من الرجوع، كما لو قال لابنه: وهبتك هذه السيارة ولن أرجع فيها، فهنا شرط على نفسه عدم الرجوع، فليس له في هذه الحالة حق الرجوع لأن المسلمين على شروطهم. الشرط الثاني: أن تكون الهبة باقية في ملك الابن لم يتصرف فيها ببيع أو هبة، فإذا تصرف فيها الابن فالأب في هذه الحالة لا يملك الرجوع، لأنه يلزم من رجوعه إبطال حق الغير. الشرط الثالث: ألا يتعلق بها حق للغير كما لو رهنها الابن. الشرط الرابع: ألا يكون ما وهبه له نفقة، فإن كان ما وهبه له نفقة فإن الأب لا يملك الرجوع. الشرط الخامس: ألا يتعلق بها رغبة الغير للولد. المسألة السابعة والأخيرة وهي مهمة: ما حكم تملك الأب من مال ابنه؟ نقول: للأب أن يتملك من مال ولده ذكرا أو أنثى، صغيرا أم كبيرا، حتى لو لم يحتج الأب لذلك، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنت ومالك لأبيك، وقوله عليه الصلاة والسلام: إن أطيب ما أكلتم من كسبكم وإن أولادكم من كسبكم. لكن هذا التملك له شروط: الأول: كون الأب مسلما حرا. الثاني: أن لا يضر بتملكه لمال ابنه، فلو كان الابن مثلا ليس له إلا سيارة يركبها أو بيت يسكنه فليس للأب تملكه ويترك ولده بدون سيارة أو بيت، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. الشرط الثالث: ألا يأخذ منه هذا المال ويعطيه لولد آخر، فإن فعل ذلك حرم. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يرزقنا الإحسان والعدل بين أولادنا، وأن يجنبنا الظلم والحيف، وأن يبصرنا بأمور ديننا. هذا، وصلوا رحمكم الله على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم كما أمركم الله بذلك في كتابه:
فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم احفظ إخواننا المسلمين في بلاد الشام، اللهم احفظ إخواننا المسلمين في بلاد الشام، اللهم احفظ إخواننا المسلمين في بلاد الشام. اللهم كن لهم معينا ومؤيدا، اللهم كن لهم معينا ومؤيدا، اللهم كن لهم معينا ومؤيدا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.